ان مكوناتها بسيطة جدا ومفيهاش اي حاجة صعبة، بس بجد طعمة وجميلة وكانت حلوة وفرحت اولادي بيها. حبايب قلبي في كل مكان، وحشتوني جدا جدا. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة وبأحسن حال. نبدأ فيديو جديد ويوم جديد، ونبدأ بالصلاة على الحبيب عليه أفضل الصلاة والسلام. بص حبيب قلبي، بجد وحشتوني أوي والله. وحشنا التصوير. أنا التليفون بتاعي كان فيه مشكلة و... واتأخرت شوية على ما عملتها وعلى ما هو اشتغل أصلا. بجد كنت زعلانة قوي، علشان الواحد خلاص اتعود على التصوير ان هو يصور وينزل. وتعرفوش الفترة اللي فاتت دي اصلا كانت صعبة ازاي. الحمد لله على كل حال. أنا كنت تعبانة جدا، وكنت اقوم من تعب ادخل في تعب تاني، بس يلا الحمد لله. واللي بيقول يا رب ربنا والله مش بينسى ابدا. الحمد لله اني جت على قد كده. وربنا يفادي اولادي يا رب ويحميهم واولادكم. وزي ما انتم شايفين بقى كده النهارده، انا كنت عامله الفيديو ده قبل التليفون، بعد اخر فيديو كنت منزله اصلا. قلت خلاص ان هو مش هينزل ولقينا التليفون كان باظ، بس ما صدقتش بصراحه. ما اقولكوش قد ايه انا فرحت قوي قوي لما التليفون اشتغل وجه كده. نفسيتي اتغيرت 180 درجه. يعني جوزي بيقول لي انا لو اعرف ان التليفون هيفرحك قوي كده ويديكي طاقه ايجابيه، بجد انا كنت استعجلت يعني في تصليحه. تمام. فيلا بقى ندخل في موضوع الفيديو بتاعنا. زي ما انتم شايفين كده انا حطيت بيض وفانيليا، وده بودر. نعمل كيكايه تورتايه الحنين. ده السبونج، انا عاملاه بدقيق عادي. لو قلتلكوا والله دقيق اغلى من البيت هتصدقوني. وده محسن جل. ده بقى المكون السحري والاساسي، من غيره ما ينفعش بصراحه. تمام. انا حطيت معلقه كبيره. اللهم صل على النبي. انا بحط البيض والسكر الاول وبشغل عليهم الفانيليا، وبعد كده بحط البودر ونص كوبايه ميه زي ما انتوا شفتوا. شوفوا نسيت اغطي الخلاط اصلا. آه، انا مش فاكره اصلا احنا وقفنا لحد فين. صلى على النبي كده حبيب قلبي. ولو انت جديده بقى في القناه اشتركي معايا وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد من يوميات ام حنين. ولو انتم معايا يعني اوريدي فاللايك، بالله عليكم اللايك بيفرق جدا والله مع الفيديو. زي ما انتم شايفين القوام بتاعنا بقى شكله عامل ازاي. ومع ذلك برضه انا هضربه شويه كمان. انا بشيل بقى الجزء اللي بيبقى في الحله بتاع الخلاط دي، وبنزل بالدقيق كده وبقلبه بالراحه. دي المعلقه اللي بتبقى مع الخلاط. يعني بصي بأي حاجة بالراحة كده، علشان ايه ما تفقدش الهوا اللي فيها. يعني بحاول ان انا بس ايه دي يندمج معاها كده. طب ليه يا ام حنين ما حطيتش الدقيق في الخلاط وهو شغال؟ لا ما بتبقاش حلوه، ما بتظبطش بصراحه. عشان أنا بصراحه معاكم عملتها وما نفعتش. شفتوا بقى. التليفون كان فصل، فما صورتش الجزء اللي هو بتاع التسويه. وانا بفضيها اصلا. فجبتها لكم بقى كده بعد ما طلعتها وقطعتها. انتوا شايفين منظر الكيك قدامكم عامل ازاي. انا مش محتاج اصلا الواحد يتكلم عنه، هو بيتكلم عن نفسه بصراحة. والكريمة، الكريمة انا بجيبها سايبة كده فرد من عند العطار، عنده بتاع مستلزمات الحلويات. تمام. او زي ما انتوا شفتوا، انا فردت الكريمة عليها، وكان عندي باكت من الشوكولاتة. عملت له حمام بخار وحطيت له شوية لبن صغيرين اوي، وفردت على الوش كده. فما كانش عندي بصراحة حاجة ان انا اعمل بها اي شكل او اي ديكور، فقلت ما اعمل حرف حنين كده في النص بالكريمة. هي كان طعمها حلو جدا. الحمد لله عجبت اولادي. واللي هو كنت عاملاها مستعجلة اصلا، يعني في اليوم ده انا عملتها ورحت عند مامتي.
فاللي هو معرفتش اصورلكوا كمان والله كل حاجة خطوة بخطوة كده. هي ما شاء الله مش مكلفة، كانت دي من البيت، والبيت كان موجود عندي برضو بصراحة. فهي ما كلفتنيش حاجة، يمكن الكريمة والشوكولاتة، بودر فانيليا بس، والسكر برضو بيبقى في البيت. تمام، مش اللي هو هنحسب لها كل حاجة يعني خطوة بخطوة كده. بس انا بعد ما حطيت عليها الكريمة حطيتها في الفريزر حوالي 10 دقايق، واول مرة اجرب كده. بجد كانت حلوة ومتماسكة. بس انا متعودة اللي هو ايه اعملها وازينها في نفس اليوم واجهزها في نفس اليوم وخلاص، يعني كلها يمكن في ساعتين 3. يعني ان انا اعمل كيك واقطعه واسيبه شوية برا. ما حبيتش ان انا احطه في الفريزر اللي هو يبرد عشان اشتغل على طول، لا بسيبه شوية على ما اكون جهزت الكريمة وجهزت الحاجة اللي انا هشتغل بيها. انا بحب اعملها لاولادي، عارفة ايه اللي محطوط فيها، عاملاها بايدي. تمام، وزي ما انتم شايفين كده، وهطلع لكم قطعة في طبق تشوفوها. ما شاء الله اللهم بارك، كان حجمها حلو جدا. تكلفتها كانت زي حوالي حاجة رمزية أوي والله. أنا جبت محسن جيلو وباودر فانيليا بس، مجبتش حاجة تانية. شوفوا بقى من جوه منظر طبقات الكريمة عاملة ازاي والكيك عامل ازاي، بجد والله تحفة. وقلتلكوا أنا عاملاه مستعجلة وكنت رايحة عند ماما في اليوم ده، بس طالما ماما دقت قالت لي حلوة تبقى حلو. قولوا لي ايه رأيكم. أهم حاجة عندي فرحة أولادي بالحاجة بصراحة. شفتوا بقى، لما الحاجة بتكون موجودة في البيت بتقدر ان انت تعملي اللي انت عايزاه في اي وقت، مش بتقف على حاجة ان انت تروحي تشتري او كده، فاهمين قصدي يعني. انا عملتها ولو يكن هي مش زي الطعم بتاع برا، بس هي طعمها الحمد لله كان كويس جدا وعجب اولادي وجوزي. بس اللي هي حاجة مش مكلفة واولادي بيحبوها. وانا بالنسبة لاولادي لو عملتها كذا مرة في اليوم هما بيعشقوا حاجة اسمها حلويات اصلا، تورت، جاتوهات، الحاجات دي. متنسوش حبايب قلبي، لو أول مرة تشوفوا قناتي، قناة يوميات أم حنين، اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس علشان يوصلكم كل جديد. ولو انتوا معايا شرفوني باللايك الجميل بتاعكم.